Hey، السلام عليكم خاوتي، معكم ياسين في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نلعبوا game جديدة اسمها 9 to 5، تلقاها free في Steam. هي normalement جديدة على حسب ما نعرف جديده. المهم هذا انا هذا وين سمعت فيها. المهم خلينا نسيوها ونشوفوا كيف دايره. خلينا نبدو. Hey hey hey، اخي طولت ما لقيت game، مش عارف علاه. اول مرة راح نلعبها، اول مرة درت غير tutorials. بسم الله، مش عارف اصلا شو هو اللي دخلت هذه 3 v 3 ولا واش. لا بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، لنكتشف اللعبة كما قال لك. امن والله ماني عارف شو واش لازم ندير وش واش شهريدي نخير سلاح ولا شنو مش عارف. صح يعني ما نبدلش تاعي، خليه غير تاعي. نعم، shotgun، SMG، sniper، خلي كيما راه. انا ready، انا I'm ready. اوه رانا 8 ready. Mercs, let's secure that cargo. Okay، let's secure that cargo. هذه هي الكارغو. اي يعني لاقي oui نتبع هذا نروح اي يعني لاقي نتبع هذا، ماني فاهم والو. نتبع هذا، روح روح شيفتي كيجري يجري، يعني ماني فاهم والو. نتبع هذا وطيب. لاقيت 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 لاقيت. يعني drop، عندي drop اثنين. It's on. Secure that area tight. I die. نعاودوا لهم. هيا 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 les zones. We can't let them open that container before we do. ماني انا كاين كي جيت الحمار كان قريت شا كتبوا. نلعب ب sniper، في نلعب sniper. Okay ان شاء الله ما يصيرليش drop frame درك. وين راه مش خير sniper انا. شنو نديرو خاوي؟ شنو نديرو؟ Hello، باش نهضر مع ال team تاعي. والله ماني عارف. نتبع هذا وصل. وراها ال map، وراني انا. موت. ده صاحبي. Okay صاحبي. Bruh. We lose the game. شو تتوقع يعني؟ مانيش عارف اصلا شنو نديرو باين نربح. بس عندي assist. Clear that landing area of hostiles. We're taking that chopper out of here. Okay, clear landing area. Okay. ها كاين ديت هذه. Hello. Hello. How are you? I'm new in the game. I'm from Algeria. I'm new in the game. I didn't understand anything. I'm from Czech Republic. What? Czech Republic. Okay, nice to meet you. This is my first game, I told you, in the game. Let's get to the extraction area. What do we need to do? لا. I'm bleeding out here. شحال من ضربه باي يموت، قتلت واحد. Holy shit، راح تخلص. Hurry up. Chopper on the way. What the fuck، راه سلاح، نجم ندي سلاحه. شلفتها بوحدة يا حبيبي، اروح. Enemy spotted. Just cooking the bullets here. طيحتها طيحتها. شوف شوف، هذه في خاطركم خوتي. خوتي تهليت فيه ولا لا؟ Hostile spotted. Work, work. اوه اعطيتها واحدة، والله اعطيتها واحدة. Please help me, help me, help me. طل طلع عليا. هاي مامي هاي مامي، سموكوني ما نشوف والو. Blue, help me. Blue, What? here. Where? دل... Bro, I didn't understand anything, bro. What we need to do? I Sorry guys, sorry, I'm bad. المهم خاوتي، كانت تجربة خفيفة لل game هذه اللي ماني فاهم فيها والو. كش واحد يبغي يلعب ولا انفيتيني، وراه ال name تاعي، ها هو ال name تاعي مع هايو انفيتيني نلعبوا مع بعض، علمني نلعب في هذا ال game. كان معكم ياسين، السلام.